الله وبركاته. موضوع اليوم هو موضوع الهرمونات، سنتطرق إليه في مرحلتين، الجزء الأول والجزء الثاني. إذن ماذا عن الهرمونات؟ الهرمونات موضوع جد شائك ومحل جدال مفتوح، وينقسم بين أقلية مؤيدة وأغلبية معارضة، إذ في الواقع ومن خلال الصورة المسوقة للهرمونات على أنها أسهل وأفضل طريقة من أجل الحصول على الجسم المثالي، وكذلك بسبب بعض مقاطع الفيديو للوحوش وذوي الأجسام الجذابة قد يساهم في تبني البعض فكرة تعاطي المنشطات بدون خلفية وبعشوائية، مما قد يؤدي إلى دفع ضريبة هذا القرار. ومنطقيا أي شيء في حالة سوء استخدامه له مضار، وهنا لا يختلف اثنان عن مضار الهرمونات على المدى المتوسط والطويل، وجل الأطباء يحذرون من استخدامها. لكن بعض الأبحاث العلمية والمخبرية أثبتت إمكانية أخذها، لكن بعد استيفاء بعض الشروط، من بينها الفحوصات الأولية، الجرعة المناسبة، مدة الاستعمال، كيفية الاستعمال، عوامل الوقاية قبل، وسط، وبعد الانتهاء منها، وكل هذا بطبيعة الحال تحت إشراف طبي واختصاصي. شخصيا لا أنصح باستخدامها، لكن من باب العلم بالشيء سنتطرق إلى بعض الأنواع منها من خلال هذا الجدول التوضيحي. لدينا هنا العديد من المعطيات، من بينها تريد نيم أو الاسم التجاري، الاسم الكيماوي، الوتيرة الموازية، الجرعة، ولدينا هنا 4 تقييمات، منها زيادة الوزن، زيادة القوة، حرق الدهون، والسايد افكت أو الآثار الجانبية. أول اسم سنبتدئ به هو الأنادرول. الأنادرول هو الاسم التجاري، كان في بعض المرات يأتي باسم الأنابولون. بالنسبة للاسم الكيماوي الخاص به هو الأوكسيميتولون. الوتيرة الموازية أو نقدروا نقولوا أمد حياة المادة داخل الجسم ما بين 8-9 ساعات. بالنسبة للجرعة ما بين 50 إلى 150 حتى إلى 200 ملغ one day أو في اليوم الواحد. بالنسبة للتقييم من 10، بالنسبة لزيادة الوزن فتقييمه 10/10، زيادة القوة 10/10 في التقييم، حرق الدهون تقييم 2/10، والسايد افكت 10/10، يعني له آثار جانبية ومضار كبيرة. لماذا؟ لأن أغلبية الهرمونات على شكل عقاقير يكون لها أضرار، خاصة على الكبد بنسبة كبيرة. وملاحظة صغيرة هنا، تقريبا نسبة 75% من حالات الوفاة التي طرأت في الميدان الرياضي أتت تقريبا من 4 أسباب، من بينها العقاقير على شكل هرمونات، الأنسولين، ديوريتيك أو مدرات البول، وكذلك البيبتيد في حالة أخذ جرعة عالية. إذا لنكمل، المادة الثانية هي الديانابول، الاسم التجاري. بالنسبة للاسم الكيميائي الخاص بها هي الميتاندروستينولون. وتيرة الموازية يعيش ما بين 4 إلى 6 ساعات. بالنسبة للوتيرة الموازية هناك بعض المستخدمين يأخذون الأمد بنسبة 50% أو 75%، عموما حسب المدرسة، المدرب، القناعات، والعديد من الأسباب. بالنسبة للجرعة الخاصة بالديانابول ما بين 20 إلى 50 حتى 60 ملغ في اليوم الواحد. التقييمات: زيادة الوزن 8/10، زيادة القوة 7/10، حرق الدهون 2/10، وبالنسبة للسايد افكت أو الآثار الجانبية 8/10. إذا نلاحظ أنه هو الآخر لديه آثار جانبية عالية. ثالث اسم ومن بين الأسماء الأكثر شيوعا في عالم الهرمونات وهو الديكا، الاسم التجاري الخاص به. أما الاسم الكيميائي فهو الناندرولون ديكانوات. الوتيرة الموازية يعيش 14 يوما. بالنسبة للجرعة ما بين 200 إلى 400 حتى 600 ملغ أسبوعيا. بالنسبة للتقييمات في زيادة الوزن 7/10، زيادة القوة 6/10، حرق الدهون 5/10،
والآثار الجانبية 6/10. السيستانول هو الاسم التجاري للمادة. بالنسبة للاسم الكيميائي وهو تستوستيرون بلاند. الوتيرة الموازية يعيش ما بين 15 إلى 18 يوما. بالنسبة للجرعة ما بين 200 إلى 57 ملغ بالأسبوع، وفي بعض التحديثات قد تصل هذه الجرعة إلى جرام أسبوعيا، يعني 1000 ملغ. بالنسبة للتقييمات من 10: زيادة الوزن 8/10، زيادة القوة 8/10، حرق الدهون 4/10، والسايد افكت أو الآثار الجانبية 6/10. نوع آخر تستوستيرون إنونتات، نفس الاسم كيميائي وتجاري. بالنسبة للوتيرة الموازية فهو ما بين 9 إلى 11 يوما. بالنسبة للجرعة ما بين 200 إلى 750 ملغ في الأسبوع. نفس الملاحظة بخصوص هذا النوع من التستوستيرون أنه قد تصل الجرعة إلى جرام أسبوعيا، يعني 1000 ملغ. بالنسبة للتقييمات فهو زيادة الوزن 8/10، زيادة القوة 8/10، حرق الدهون 4/10، وبالنسبة للسايد افكت 6/10. نلاحظ هنا أن خصائص مشتركة ما بين السيستانون والتستوستيرون إنونتات تقريبا في كل الأشياء، تقريبا اختلاف طفيف في الوتيرة الموازية، إنما في الآثار الجانبية وزيادة الوزن، زيادة القوة، الجرعة، العديد من الأشياء فلهم خصائص مشتركة تقريبا. سنتطرق للجزء الثاني من هذا الموضوع في الفيديو القادم إن شاء الله. نتمنى فيديو اليوم يكون نال إعجابكم واستفدتوا، نتمنى وكننتظر الدعم ديالكم دائما. شكرا للجميع. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.